في يوم وليلة بتلاقي الصفعة اللي بتنزل عليك عشان تغير حياتك للأبد، عشان الدنيا تتحول من الإيد الحنينة لإيد قاسية تنهش في جسمك وتنتهك حياتك كلها. يومها لقيت أبويا بينادي عليا وبيبتسم، بصيتله نظرة بريئة عشان يقولي جالك عريس يا فرحة. بصيتله باستغراب وضحكت، ما بقتش مستوعبة الكلمة من الأساس. عريس والبس فستان وكده؟ طب ولما ابقى عروسة المفروض اعمل ايه اصلا؟ فضلت ساكتة لتاني يوم بفكر. الموقف نفسه هزني من جوه. لسه عقل الطفلة جوايا مش متقبل الفكرة، الطفلة اللي يدوب كملت 14 سنة وجه العريس وفوجئت براجل كبير عنده يجي 50 سنة، وحسيت بالنفور من أول نظرة شفته فيها. راجل من عمر أبويا، طبعه غليظ وعينيه خبيثة قوي، حسستني بالخوف. بس للأسف أنا كنت أصغر من إن أقول لأ، وكان القرار كله لأبويا وأمي. ومفيش أيام ولقيتهم بيلبسوني فستان الفرح وبتزفل عراسي في الكوشة. راجل ضخم عنده كرش كبير ووشه أسود وشنبه شكله مخيف جدا، بس ما كانش مسموح أعبر عن مشاعري. ودخلت أنا وهو لوحدنا في شقته، وشفت أسوأ ليلة ممكن تشوفها بنت في حياتها. ايد خشنة ضخمة بتقطع في جسم الصغير بكل وحشية. كنت برتعش وقتها، بحاول حتى انكمش على نفسي. ومن يومها بس عرفت ان الحياة قاسية جدا، ومش هتعمل حساب لانك صغير او كبير او انك شخص طيب. لا، الحياة هتدمر كل حاجة جواك عشان بس انت انسان. وعدت الايام صعبة جدا، ما كنتش عارفة اتعامل مع الشخص ده اطلاقا. واصعب لحظات لما كان بيجي ينام جنبي بالليل، كنت بشوفه مجرد شيطان في جسم انسان. وعدت الايام وكرهته اكتر واكتر، وبقيت بتمنى موته كل ليلة، وكل يوم اصحى وانا بتمنى ان انفاسه تكون وقفت ومات. ولما وصلت ل17 سنة عرفت اني لازم اتعايش، لازم اقاوم واسند نفسي والا هنهار للابد. وفعلا عرفت واحدة ست بتقرأ الكف والفنجان، كانت بتيجي للبيت عندنا. كلمتها ان عايزة اربط جوزي، استغربت قوي في الاول، بس بعدها قالت لي انها هتحتاج مبلغ كبير. وبكل بساطة سرقت الفلوس من جوزي وهو نايم، وكنت واثقة انه استحالة هيعرف ان انا اللي خدتهم، وده لان تقريبا ما بيخرجش مني صوت اصلا. واديتها الفلوس وفانيلا لجوزي، وبعد يومين جيت لي ومعاها لفة وقالت لي حطها تحت المرتبة اللي بينام عليها. وفعلا حطيت اللفة تحت سريره، وبعد ايام بس شفت نظرة الفشل جوه عينيه لما معرفش يقرب مني خالص. كان مغلول ومش مستوعب السبب، وانا جوايا كنت طايرة من فرحتي وانا شايفة الفشل والغم اللي هو فيه. ومن يومها بدأ يحاول مرة واتنين ومفيش اي نتيجة، لدرجة انه فقد الثقة في نفسه وبقى شايف انه بقى راجل كبير. وراحت عليه، جاب كل المنشطات بس معرفش يعمل اي حاجة. وبدأ وقتها يتغير معايا، ضرب وإهانة وزعيق. كنت عارفة انه بيحاول يعوض نقصه بالضرب، بس كنت بتضرب وفي نفس الوقت فرحانة فيه. بس مع استمرار الضرب والأول مرة قلتله ان هحكي انه فاشل معايا وهفضحه. وقتها ما استوعبش ان اللي انا قلته، بس بدأ يتعادل معايا من يومها. بس الغل والكره جوايا موقفش، خاصة ان بعد شهر واحد رجع تاني كويس. واستحملت ليلة مقرفة من صوت أنفاسه وعرقه. كلمت الست لما جيت قالت له انه لازم تجدد العمل ولازم ادفع تاني. قلقت وقتها اسرق منه فلوس تاني احسن يشك فيا. وبدأت اجيب علاج مخدر من بتاع والدته واحطهوله، وبدأ يتغير فعلا، بقى زي المسطول. مسافة ما ياكل يقع من طوله وينام، ويرجع تاني يصحى مصدع. مسافة ما يشرب قهوة ينام تاني. خليته زي اللعبة في ايدي، لدرجة انه بقى عامل زي المغيب عن الواقع. ما اعتقدش ان كنت املك حلول تاني، وبدأت نوعا ما اتقبل الواقع واحدة واحدة. بس الدنيا كانت محضرة مفاجأة من نوع جديد. في يوم كنت جاية من السوق ودخلت البيت، كنت ساكنة في الدور التالت. وقفت شوية اخد نفسي لان الشنط كانت تقيلة قوي، وفوجئت بحسن ابن اخو جوزي داخل البيت. كان ساكن في الدور التاني مع ابوه. ابتسم لي وقال لي ازيك يا مرات عمي.
كان أكبر مني ب2 سنين، داخل في ال20، بس الزمن خلاه يقولي يا مرات عمي. سلمت عليه عشان يساعدني ويطلع الشنط عني. رفضت بذوق بس هو كان مصر يشيلها عني. طلع الشنط قدام باب الشقة ونزل عشان تقع عيني في عينه. وفي اللحظة دي اتهزيت قوي، خاصة انه كان قريب مني قوي لان السلم كان ضيق، والأول مرة اشوف الواد ده شكله حلو قوي كده. ابتسمت له ودخلت شقتي وانا جوايا حاجة غريبة قوي، مش عارفة ليه حسيت بكلمة راجل لما شفت حسن، الشاب اللي من عمري، الذوق اللي بيقدم المساعدة بابتسامة جميلة. وفضلت يومين كاملين بفكر في حسن، لدرجة اني ما بقتش بحس بوجود جوزي. حتى وهو نايم جنبي كنت بتخيل انه حسن مش جوزي. ومن كتر شوقي لحسن قررت ان اعمل اي حاجة عشان اشوفه تاني، بس كان جوايا حاجز الدين والاخلاق، وكنت محتاجة موقف او مبرر عشان اكمل في الموضوع. والمبرر جه بعد يومين بس، لما جوزي نزل فيا ضرب وعملنا خناقة كبيرة قوي. وقتها قررت اعاقبه بأي طريقة. خليته نزل بعد ما خدت رقم حسن من على موبايله. فكيت الأنبوبة واتصلت بحسن وطلبت منه يطلع يركبلي الأنبوبة. كنت معتمدة أخلي شكلي متبهدل قدامه عشان أصعب عليه ويقرب مني. وفعلا طلع ركبلي الأنبوبة وأنا قدامه عمالة أبكي. كنت عارفة إنه سمع خناقتي مع جوزي من يومين، ودمعته قدامه عشان يبدأ يتوتر، وسألني طبعا عن سبب بكائي. عملت نفسي بمسح دموعي بسرعة، مشى من عندي وجواه نظرة حزن شفتها في عينيه، وده اللي كنت عاوزاه. بعدها بيومين كلمته مرة تانية، كنت محتاجة حاجة من السوق وفعلا راح جابلي. اعتذرت له اني تعبانة من ضرب عمه وما قدرتش انزل. طبعا كان شهم وقال لي ما تعتذريش. كنت محضرة اكل وحلفت عليه ياكل معايا. يوم بعد يوم بعد يوم حسن وقع في شباكي، لدرجة اننا خرجنا نتفسح برا البلد خالص. والأول مرة لقيته مسك ايدي وابتسم. طول قعدتنا كنت بشتكي له من عمه ومعاملته الصعبة معايا، لدرجة انه مسك ايدي قوي وقال لي ما تخافيش. وبكل ما سكنت الدنيا بصيت له في عينيه وقلت له يعني هتعرف تحميني؟ ابتسم وقال لي ايوه. ومن يومها بقيت بكلمه يوميا. الكلام خد منحنى رومانسي كبير، ووصلنا لمرحلة كبيرة من الحب. وجه اليوم اللي صوته طلع فيه لما جوزي ضربني. وقتها باب شقتنا خبط ودخل حسن يتخانق مع عمه عشان بيضربني. عمه اتصدم وضربه بالقلم وقال له انت مالك انت. وقتها ابو حسن جه على الصوت وضرب حسن وكمل عليه وهو بيقول له وانت مالك انت ومالهم. يومها كلمت حسن اللي كان غضبان جدا، وبدون وعي لقيته بيقول لي احنا هنقتل عمي. جسمه كله ارتعش لما قال كلامه ده، ولما رفضت قال لي يا بنت ما تخافيش، هو قرص غلة هجيبهولك تخليه ياخده، وهنا استحالة حد يشرح الجثة وهيدفن كأنه مات عادي. رفضت بشدة بس هو كان مصمم، ومع مرور الأيام حسيت ان فعلا لازم اخد الخطوة دي، خاصة ان حسن قال لي ان بعد ما يموت هفضل في الشقة وهو هيعرف يجيلي وقت ما يحب، وانه هيجهز نفسه وهنتجوز ونسيب البلد كلها. كلامه كان جميل، حلم محتاج خطوة جريئة. ومع علقة جديدة وإجبار إنه يقرب مني قررت. وجاب لي حسن قرص الغلة، وقبلها خليته يبصم على عقد تنازل عن الشقة وهو نايم زي القتيل عشان أضمن الشقة بعد موته. وفي يوم عيد ميلادي 18 قررت أنفذ، وفكرت كتير أول حد ما حطيتهوله في كوكتيل فواكه. بعد ما قطعت فيه حتت فواكه كتير وحطيت القرص جوه حتة موز، وهو زي الحيوان شرب الكوكتيل كله، وخليته يشرب مية عشان القرص بيتفاعل مع المية ومفعوله بيزيد. وراقبته طول اليوم لحد ما ظهر عليه الإجهاد، وبدأت نظرات عينيه يظهر فيها الألم. القرص بيسبب تسارع في ضربات القلب وفشل في أجهزة الجسم كمان، ووقع من طوله في الصالة وما كانش قادر ينطق بكلمة واحدة، وكنت عارفة انه بيتقطع من جواه في اللحظة دي. استنيت كتير وانا مش حاسة اتجاوب اي شفقة. رنيت على حسن يطلعلي، وفعلا طلع واتأكد انه مات. سابني ونزل، وكملت انا الخطة بصرخة هزت اركان البيت كله.
دقايق بس واتملت الشقة بالناس، واتصدم الكل من موت الحاج جمعة. بعض الستات حاولوا يسيطروا عليا لاني كنت ممثلة بارعة في الصراخ واللطم. حسن بس اللي كان مبتسم وسط الحشود. وعدى الوقت بسرعة قوي. الدكتور جو اعلن ان الحاج مات بسبب توقف القلب. المغسل حضر في خلال ساعة وبدأ الغسل، وكل حاجة مشيت مظبوط. ودخل الرجالة عشان يشيلوا النعش المسواه الأخير، وابتسمت لحظة واحدة لمح فيها أبو حسن ابتسامتي، ونزل النعش تاني وخرج الناس، وبعت يجيب الدكتور من تاني، بس دكتور متخصص. كل ده وانا واقفة برتعش. وجيت دكتور والناس برا مش فاهمين الجنازة رجعت تاني ليه. وكانت الصدمة لما قال الدكتور ان فيه شبهة قتل، قالها على الملأ قدام حسن وابوه واخوه التالت، وتحولت كل النظرات ليا. وعدى الموضوع أسرع وأسرع. الدكتور بلغ المركز وتحفظوا على جثة جوزي. وصدقوني لو قلت ان اعترفت من اول تحقيق، رعشتي وخوفي خلاني مفضوحة قدام عينين الضابط، واتحقق معايا واعترفت بكل حاجة تفصيليا. وقتها كنت عديت ال18 سنة بساعات بس، واتكشفت كل حاجة، وتوجهت ليا انا وحسن تهمة قتل الحاج، واترميت في السجن عشان استنى حكم المحكمة. وخربت حياتي وحياة حسن وحياة القتيل، وكل ده بسبب قرار قذر من ابويا عشان يجوزني لراجل كبير. انا عارفة اني غلطانة، بس غلطي اترتب على غلط ابوي، وترتب عليه غلط حسن، وانتهت الحكاية بكارثة راح فيها 3 اشخاص. اتقوا الله في بناتكم. اذا جاءكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه، لا من ترضون ماله وجاهه. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير الفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.